جيت اليوم باش توقع لكم متأهلين نصف نهائي بطولة كأس العالم. دير ليا دير حفظ الفيديو ورجع لي ما كي يكملوا هذول les matchs وقول لي اذا غلطت في واحدة ولا زوج. متاكد بالله ما غلطت في واحد ولا واحده، باذن الله ما حنغلط في واحدة فيها، وان شاء الله كامل يكونوا صح باش نشوفوا ملحمة ملحمة في نصف النهائي. نبدو ماتش تاع المروك وفرنسا، محسوم محسوم من فرنسا. اوليسي، مبابي، شرقي، طحان، الجماعة ما تقدروا لهمش، تقدروا لهمش، واعرين واعرين. وعندك الانجليز النرويج، ولا النرويج راهم ملاح. الحصان الاسود صحيح، الحصان الاسود، bye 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 bye. الانجليز ما نقدر، هاني حاس من النرويج، هاني حاس بيهم بلي حيديروا عفسه، هاني حاس بيهم حيديروا عفسه، ما عادش يكونوا ساهلين، واحتمال كبير يربحوا النرويج. سهل نقول بلي 60% تربح الانجليز. بلجيكا والاسبان، باينة بلي باسبانيا هذه فيها شك. الارجنتين وسويسرا، سويسرا ثانية راهي كلفت بالزهر، هاي كلفت بالزهر، بصح المنتخب الارجنتيني، سويسرا راح تتأهل، سويسرا راح تتأهل على بالي، parce que الارجنتين، parce que هو السبب ببساطة تأهل parce que سويسرا ماشي من افريقيا، ماشي من افريقيا، تسمى تكاليفة. المروك باينة تكون ربحة 1-0 بيك يدورو عليها ب5 دقيقة 80 نور. المهم هذا هو توقعت لكم. دير حفظ الفيديو كي يخلص les matchs، ومن بعد غدوة ان شاء الله مع على 11 اذا راحوا prolongation نروحوا نتلاقاو على 12، فيديو على الماتش تاع فرنسا كي يخلص انا نحلو الماتش، ما تخافش كامل. وهذه هذا هو، متنساش j'aime، abonner، بيجي كل جديد وتغطية كأس العالم حتى النهاية، ومن بعد ما بعد النهاية تغطيات أخرى الدوريات، وما تنساش j'aime، abonner.